الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله اسم علم على الذات الإلهية الواجب الوجود المعبود بحق، لم يتسم به أحد من قبل، قبض الله تعالى الألسن عنه، قال تعالى: هل تعلم له سميا؟ خص عالم اللغة سيبويه لفظ الجلالة الله وقال: هو أعلم الأعلام وأعرف المعارف. وبعدما مات رؤي سيبويه في المنام فقيل له: ما فعل بك ربك؟ فقال: أكرمني ورحمني وغفر لي. فقيل له: بما؟ فقال: لأنني جعلت اسمه أعلم الأعلام وأعرف المعارف. الله لا إله إلا هو، ولا معبود بحق سواه. والله اسم جامع لجميع صفات الكمال، ومنزه عن أي صفة من صفات النقصان. وجميع الأسماء تضاف إلى لفظ الجلالة الله، قال تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله أحد، الله الصمد. وكل ما عبد من دون الله من حجر وشجر وبشر وملائكة وغيره هو معبود بباطل. الحي حياة كاملة، حياة تامة، حياة حقيقية لا أول لها ولا آخر، حياة ليست كحياة البشر، لم يسبقها عدم ولا يلحقها فناء وزوال. القيوم القائم بكل شيء، القائم بشؤون الخلق وحياتهم وإحيائهم وإماتتهم. ولك تلك الهدية، قال كثير من العلماء الأجلاء: اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب، وإذا سئل به أعطى، موجود في قوله تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.